العرب بواره، كل يهيم بدولته وبربعه، كل عزيز وعارف مقداره. لا شك بويا شوف لها الجاره، متوترة واعصابها منهاره، من شنه غارة بثرها غارة، ابتركه تارة واصده تارة، لاني على ما قال شاعر مرة، مالي ومال العالم الثرثاره. فعل الامير فعل ابوه وجده، انا اشهد انك ما جهلت اسراره، لانه على المكشوف قدم العالم، وعلى النقاء سند النهار جهاره. دامك تعرف الخاينه والخاين، وتميز الغدار والغداره، ابنشدك حمدان من ذباحه، سلطان اخوه وصقر اخوه اخباره، واللي ذبح صقر شخبوط وعندك نفي شخبوط مدونات اذكاره. وبنشدك والثانية عن بندر، بعض الخطايا ما لها كفارة، من سلم ابن سرور يا اخوة شمه، ما حد يسلم من زبن في داره. ومحمد بن الذيب من صفق له، ليته قبل يسجن فزع وجاره. وعن ذبحة المبحوح في ديرتكم تنشدوا خلفان زقم الفارة، وعن كنز جده وعن عنز جده شفت البنغالي، تنشدي كومار يا كوماره. وبنشدك من بعد ابوكم زايد، الحكم مفروضا بالاماره. وبنشدك عن مذهب الصوفية، وقبر وحيد ومرتفع وزيارة. وبنشدك عن مفردة نعاشه، وبنشدك عن مصطلح سيارة، وبنشدك عن قصة الثلاجة، وبنشدك عن حادثة الطيارة. واكبر مدينة عهر المعمورة، دار الخنا والخبث والخماره، دار الدعاره والغسيل الفوري، منصب دشير ومرتع القماره. وبنشدك من عذب البتاني ودس العصا من بعد شال وزارة، ودبي يوم ان المصيبة جتها، وانهارت اسهم فرصته وعمارة. من قام ينهش جنب اخوه وعبده، وينهب عقاراته بقل اسعاره. من دس جاسوسه على قابوسه، والجار من هو هدد استقراره. من هو يناور والجزر محتلة، وبعد المناور وقع استثماره. وبنشدك عن موقفه من غزة، وبنشدك من هو دعم بشارة. من مول بماله مجازر مالي، وفي صربيا من هو بدل ملياره. ودم هدر في رابعه والنهضه، ما عاد يربح من سعى به داره. ودم هدر في رابعه والنهضه، ما عاد يربح من سعى به داره. ولا فلنفس دامها برقبته، ما عاد تمسي عينها الفراره. وعلي الحرام انك تشوف بعينه ذل ومهانه من ورا النظارة. ويا ابو علف يا السافل المزروعي، للخسه بوجه الخسيس اشارة. وعندي علومك يا عدو الملة، مشروع كلمة خابرين اشعاره. وكل عرف قصة جحا وحماره، وقصة جحا وجداره ومسماره. والحمله اللي قدتها بتويتر، حمله دجاج وديك ينقر قارة. جعموس فرحه وندي المزروعي، ورعا غدت له ضجه وسنداره. 90 طقعه في شنب فنديكم، لانه وضيع وتربيه جراره. ديوث لا حشمه ولا غاريه، خريج بار ورابي البياره. والمرمري والسرسري والزيدي، وجه الحمار ومكوة المسارة. وانشد على المحار هالبحارة، وانشد على أهل الحارة أهل الحارة. أما النسب أدخل على الله منهم، لكنهم سكارة النكارة. وأما الكرم فادخل على الله منهم، لكنهم ثعالب مكارة. سلم على الإخوان واحد واحد، سلم على أتباع الهدى وانصاره، سلم على كساب ليث عتيبة من روس فوق ووافيات أشباره. سلم على عبد الكريم وقله يا ابن الجباري وقفتك جبارة. وانا تميمي وافتخر في شمه، وعبده هلي والاسلم وسنجاره. سلم على العذبة عذاب الغاوي من صلب يام وساميات افكاره. واسلم وسلم لي على ابن دويلة العبسي اللي ما تغر اشواره. اصدع بها وانا خليل المسلم، ما خلقت بوك ولا اشتغل صفارة. ابدع وبدعي من دوافع غيره، على الشريعة ودمي فواره. جدي وهيد ومذهبي وهابي، سني على هدي النبي واثاره. واحب ابن ثاني نعم، لكني ما عبد ابن ثاني ولا ديناره. اقدح وقدحي يا ولد من راسي، ماني قليصه مثلك وطراره. بدعي وعدي ظاهر ومتبين، ولا انت بدعك عدته لك ساره. ولا تتقيت بقوافي حرمه، الا لانك خرت يا الخراره. دامك غزيت بحنجرة فطفوطه، فنشهد ان فطفوطتك بيطاره. هذا وانا عبد ضعيف ومذنب، عسى الولي يضفي علي ستارة. اخطي واتوب ولكن ارجع واخطي، واتوب واكثر من دعاء استغفاره. لكن على ما قيل عندي مبدأ، والحق الابلج ما تغطى انواره. اقولها والله يشوفوا باكر، يا مخلدين بجنته يا بناره. اقولها وعني وعي ما قلته، وياك يعني واسمعي يا جاره. تاريخكم دامه زجاج واسود، لا عاد ترمون العرب بحجارة، لا عاد ترمون العرب بحجارة، لا عاد ترمون.